اليوم ان شاء الله عندنا بطوله جهويه، بطوله الدار البيضاء سطات، تحت لواء الجامعة الملكية المغربية للمصارعات واللجنة الوطنية لل grappling، grappling combat، تحت رئاسة السيد فتح الله الرحماني. اليوم عندنا بطوله جهويه كتأهل الوليدات للبطولة وطنية ان شاء الله اللي غتكون في شهر 5. بالنسبة لنا حنا هذه الرياضه، رياضة ال grappling، grappling combat، هي رياضة واسعة النطاق في العالم. الحضور ديالها في المغرب مؤخرا عليها اقبال الشباب، وحنا كنحاولوا نبلوروا هذه الرياضة هذه الجهة ديال الدار البيضاء وبخصوص حي مولاي رشيد التشارك، اللي كنحاولوا الوليدات نخرجوا منهم بعض الابطال اللي غيوليو يشاركوا ان شاء الله في بطولات وطنية ولما لا عالمية ان شاء الله، ونخرجوا منهم ان شاء الله شي ابطال يكونوا في المستوى. انا فرحان دابا حيت فزت في الرتبة الاولى، وهاد الرياضة غنستمر فيها حيت كتعجبني بزاف والحمد لله. صافي كنت داخل كنشوف الخصم ديالي حيت هو كبر مني، تخلعت، ولكن مع ذلك استمرنا وتقاتلنا معاه والحمد لله حنا دينا الرتبة الاولى. فرحانة بزاف حيت ربحت في هذه البطولة، وكنتمنى من انني نشارك في هذه البطولات الجايين، البطولة الوطنية والدوليه. شكرا.